مرحبا بكم في قناتنا. خير ما نبدأ به قصتنا اليوم هي الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اسمي نادية، نحن شقيقان فقط في العائلة، أنا وأخي الأصغر، نعيش مع والدينا والحمد لله. منزلنا هو ملك لوالدتي التي ورثته عن والديها. والدي رحمه الله لم يكن يملك منزلا، لكنه كان يعمل بجد ليعيلنا، ولم يكن يحرمنا من أي شيء، بل كان يبذل مجهودا كبيرا لنعيش حياة كريمة. كانت وظيفته عادية بدون راتب مرتفع أو تقاعد، لكننا كنا راضين بما قسمه الله لنا. مرت الأيام وكنا نواصل دراستنا. كنت أكبر من أخي بفارق كبير، وعندما كان في الصف الثالث الابتدائي كنت أستعد لاجتياز امتحان مهم، لكن فجأة وبدون أي مقدمات توفي والدي. لم يكن مريضا ولم تظهر عليه أي أعراض، لكن الموت جاء بغتة فصدمنا جميعا. لم نكن مستعدين لهذا الحدث الأليم، لكننا قلنا الحمد لله ودعونا له بالرحمة والمغفرة. بعد وفاة والدي واجهنا وضعا صعبا، إذ لم يكن لدينا أي مصدر دخل آخر غير راتب والدي الذي انقطع بوفاته، لأن وظيفته لم تكن توفر أي تأمين أو معاش تقاعدي. كان لا بد أن يتحمل أحدنا مسؤولية إعالة الأسرة، خاصة وأن والدتي كانت تعاني من مشكلات صحية ولم تستطع القيام بأي عمل شاق. في ذلك الوقت كانت والدتي تعاني من مرض في القلب، والطبيب أكد أنها يجب ألا تبذل أي مجهود بدني. كنا نخاف عليها كثيرا، خاصة بعد أن شهدنا حادثة مماثلة مع إحدى جاراتنا التي كانت تعاني من نفس المرض وتوفيت فجأة بعد أن شعرت بإجهاد حتى في المنام. لذلك قررت أنني يجب أن أتحمل المسؤولية وأخرج للعمل. لم يكن هناك أحد من أقاربنا يستطيع مساعدتنا رغم أنهم كثيرون، لكن عند الحاجة لم يظهر أحد منهم. عندما أخبرت والدتي بقراري رفضت تماما، وأصرت على أن تخرج هي للعمل رغم حالتها الصحية، قائلة إن دراستي أهم. لكنني كنت مصممة، فخرجت للبحث عن عمل ووجدت وظيفة في مقهى. عندما أخبرت والدتي بذلك لم تكن رافضة، لسبب أن العمل في المقهى غير مناسب، بل لأنها كانت تحلم بأن أكمل دراستي، لأنني كنت طالبة متفوقة وكان بإمكاني الحصول على شهادة جيدة. لكن الظروف لم تسمح، وكان علي أن أتأقلم مع الحياة التي كتبها الله لي. بدأت العمل براتب بسيط، لكن صاحب المقهى كان كريما معي. عندما علم بظروفي فزاد راتبي قليلا، وسمح لي بأخذ بعض الطعام معي إلى المنزل، كما أنه لم يكن يجبرني على البقاء حتى وقت متأخر مثل بقية العمال، بل سمح لي بالمغادرة مبكرة حتى أعود إلى أسرتي. وهكذا بدأت رحلتي في تحمل المسؤولية ومواجهة الحياة بعد فقدان والدي. كنت أغسل الأواني وأمسح الطاولات من حين لآخر، وكنت أرغب في شرب شيء، لكن صاحب المقهى لم يكن يسمح لي بذلك.
رغم ذلك كان من حسن حظي لأنني كنت أحصل على بقشيش من الزبائن، لكن في الوقت نفسه كانت هناك مضايقات كثيرة، وهذا ما جعل صاحب المقهى يشعر بالحزن من أجلي. كنت أجمع دائما ذلك البقشيش وأحرص على الاحتفاظ به حتى أستطيع أخذ سيارة أجرة للعودة إلى المنزل. في كثير من الأحيان كنت أقول لصاحب المقهى إنني سأمشي على قدمي، لكنه كان يرفض ويصر على إعطاء أجرة التاكسي. كنت أصل إلى البيت في حالة من التعب، أجد أمي وأخي قد تناول العشاء، فأضع ما تبقى من الطعام في الثلاجة ليأكلوه في اليوم التالي. الحياة التي كنا نعيشها قبل وفاة والدي لم تتغير كثيرا من حيث الأكل والشرب، لكنني كنت ضائعا تماما. ضاعت دراستي وضاعت حياتي، ولم أستمتع بسنوات المراهقة مثل أي فتاة أخرى بين 14 و20. كانت تلك الفترة التي يفترض أن تكون جميلة في حياة أي شخص، لكنني قضيتها في التعب والعمل وتحمل المسؤوليات. لم يكن يجب أن يشعروا بأي فرق بعد وفاة أبي، لكنني كنت لا أزال صغيرة ولا أملك أي خبرة في تحمل المسؤوليات. والدتي رغم أنها كانت تدرك أن والدي بذل كل ما في وسعه من أجلنا، كانت تقول لي إن وضعنا أصبح أفضل قليلا بعد وفاته من حيث الطعام، لأنني كنت أعمل في مقهى يقدم الأكل، وكنا نحصل على الدجاج والسمك يوميا تقريبا، بينما في حياة والدي كنا نأكل اللحم أو الدجاج مرة واحدة في الأسبوع فقط، لأن راتبه لم يكن كافيا. كنت أتحمل مشقة العمل، وخاصة في أيام البرد، حيث كنت أغسل الأواني بالماء البارد وأستخدم مسحوق التنظيف وأكنس المكان. لم يكن الجميع يعاملني برحمة، فبعض الناس لم يكونوا يراعون ضعفي، والبعض الآخر كان يستغل حاجتي للعمل. لم يكن المكان مجرد مقهى صغير، بل كان مطعما أيضا، وكان يعمل فيه الكثير من الأشخاص. أصحاب المقهى كانوا من أطيب الناس، وكانوا يعاملونني بشكل جيد، حتى إن صاحبه قال لي إنه لو كان يستطيع دفع راتب أكبر لفعل، لكنه كان يدير مشروعا كبيرا وله مصاريف كثيرة. أما بعض العاملين معي فقد كانوا يستغلون حاجتي للعمل، فكانوا يزيدون من مهامي ويعاملونني وكأنني مجرد عاملة صغيرة بلا حقوق. كنت أصبر وأتحمل ولم أشك أبدا، وكنت أحاول توفير كل شيء لأخي من دفاتر وكتب وملابس وحتى الأشياء البسيطة التي كان يحتاجها. كان من واجبي أن أحرص على ألا ينقصه شيء، وكنت سعيدة حين أراه سعيدا. مع مرور السنين كبرت في ذلك المقهى، وبلغت 20، ثم 22، ثم 24، بينما كان أخي لا يزال يدرس. عندما كبر قليلا قال لي إنه يريد أن يعمل حتى أرتاح، لكنني رفضت وقلت له إنه يجب أن يركز على دراسته. أخيرا حصل على شهادة البكالوريا، وكانت تلك أسعد لحظة في حياتي. بعد حصوله على شهادته بدأ في البحث عن عمل، وراح يقدم سيرته الذاتية
في كل مكان. تخيلوا أن هناك أبناء جيراننا الذين يعمل آباؤهم كانوا يستغلون العطلة للعمل وجمع المال لشراء كتبهم وملابسهم استعدادا للعودة المدرسية. أما أخي فلم يخرج للعمل يوما حتى بعد حصوله على الدبلوم، وبعد إنهاء دراسته استمر لمدة 1.5 سنة في تقديم سيرته الذاتية دون أن يعرف طعم المعاناة أو التعب. ثم جاء اليوم الذي تم توظيفه فيه، واتصلوا به ليجتاز الاختبار فقبل والحمد لله. بدأ العمل ثم حصل على الترسيم وتحسنت حالته المادية. كان دائما يقول لي: بمجرد أن أعمل سأعوضك عن كل شيء، ستتوقفين عن العمل وسأتكلف بك وبالأسرة. لكن بمجرد أن بدأ العمل وتلقى أول راتب احتفلنا به واشترى لنا بعض الأشياء، ثم قال لي: سأطلب منك التوقف عن العمل، لكن انتظري فقط حتى أشتري سيارة. فقلت له: إنه لا مشكلة لدي، سواء توقفت عن العمل أم لا، فأنا قد تعودت على ذلك. بقيت أعمل وجمعت المال حتى اشترى السيارة، ثم قال إنه سيجمع المال لشراء شقة، لكنه لم يطلب مني التوقف عن العمل ولم يساهم في مصاريف المنزل، بل تجاهل الأمر تماما. كلما حاولت التلميح له بضرورة المساهمة في المصاريف لم يكن يهتم، لم يكن يحضر حتى الخبز للمنزل، ولم يكن يعرف ما يعنيه المرور على البقالة قبل العودة إلى البيت. كل راتبه كان يدخره لمستقبله فقط. أما أنا فاستمررت في العمل في المقهى نفسه منذ أن بدأت ولم أغيره قط. رأيت أشخاصا يأتون ويذهبون، لكنني بقيت هناك لأنني كنت مرتاحة. بعد فترة اشترى أخي شقته ثم قرر الزواج. حينئذ تحدثت أمي معه قائلة: هل كنت تعمل فقط لنفسك؟ أليس لديك أسرة تحتاجك؟ على الأقل ساعد أختك قليلا، اتركها ترتاح لسنة أو سنتين. لكنه رد قائلا: ومتى وقفتم معي؟ ماذا كنت تفعلين لي؟ غضبت أمي وقالت له: أختك هي التي وفرت لك كل شيء وأنت الآن تتنكر لها. لكنه لم يبد أي اهتمام، بل رد بازدراء قائلا: هل كنت تريدون مني أن أعمل ولا أتزوج؟ أن أصرف عليكم طوال حياتي؟ إنها لم تتزوج فلتبقى تعمل. وقفت هناك أستمع لما يقوله دون أن أنطق بكلمة. كانت صدمة كبيرة لي. لم أكن أتوقع أن يغدر بي بهذا الشكل. ثم قرر الزواج وذهب ليخطب دون أن يخبرنا. ذهب مع أصدقائه فقط ولم يصطحب أمه أو أخته. والأسوأ من ذلك أن عائلة الفتاة لم تعترض على غياب عائلته وقبلوا به كما هو. كان الأهم بالنسبة لهم أنه يمتلك سيارة ومنزلا، ولم يكن جيدا مع والدته وأخته. ذات يوم عاد إلى المنزل وأخبر والدته قائلا: لقد خطبت اليوم. نظرت إليه والدته بدهشة وكأنها لم تستوعب الأمر، ثم سألته: ماذا؟ فأجابها بثقة: نعم، لقد خطبت. مرت أيام قليلة ثم أخبر والدته مجددا قائلا: لقد زرت أهل الفتاة، إنهم أناس طيبون، الله يبارك لهم. نظرت إليه والدته بحزن وقالت: ألم يكن بإمكانك أن تخبرني مسبقا، أن تشركني في الأمر؟
فأجابها بلا مبالاة: ما الفرق؟ هل ستحضرين أم لا؟ فقالت له بغضب: وهل هذا أسلوب تخبر به والدتك؟ ألا تستحي؟ كيف تفعل كل شيء بمفردك دون أن تشعرني حتى؟ رد عليها ببرود: وماذا ستفعلين؟ ستدفعين لي تكاليف العرس؟ ستساعدينني؟ أنت فقط ستتحدثين وتتناولين الطعام ثم تعودين، هذا كل شيء. عندها نفد صبر أخته، فصرخت في وجهه: أجمع أغراضك واخرج من بيتي، لم أعد أريد رؤيتك. نظر إليها وقال: هذه هي طريقة معاملتك لي؟ فقالت له بحزم: لقد أعطيتك كل شيء، تحملت مسؤوليتك، ضحيت من أجلك، ثم في النهاية تعاملني بهذه الطريقة. أخذ أغراضه وخرج دون أن يفكر في والدته أو حتى يودعها. بقيت الأم جالسة في مكانها تبكي بحرقة، غير مصدقة أن ابنها قد رحل بهذه السهولة. كانت تبكي بصمت ودموعها تتساقط دون توقف. مرت الأيام، وذات يوم بينما كانت الأخت عائدة من عملها وجدته يقف بالقرب من الطريق، حيث اعتادت أن تستقل سيارة الأجرة. عندما رآها قال لها: أصعدي أوصلك. صعدت السيارة وسألته بحدة: أين كنت؟ لماذا اختفيت كل هذه الأيام؟ فأجابها: لم أختف، كنت مشغولا بالتحضير لزفافي. نظرت إليه بذهول وقالت: تزوجت؟ قال لها بثقة: نعم، بعد غد سيكون العرس. لم تستطع استيعاب كلامه، فسألته: ألم تخبر والدتي؟ هل عرضت عليها الحضور؟ رد بلا مبالاة: ما الحاجة لذلك؟ سواء حضرت أم لم تحضر، لن يغير الأمر شيئا. شعرت الأخت بجرح عميق في قلبها، ثم سألته: أحق وصلت بك الأمور إلى هذا الحد؟ هل هذه نتيجة تربيتنا لك؟ لم يجبها، بل توقف بالسيارة فجأة وقال لها: انزلي، لا أريد مزيد من الكلام. نزلت وهي تشعر بمرارة كبيرة، ثم ذهبت إلى المنزل وأخبرت والدتها بالأمر. كانت الأم صامتة لحظات، ثم قالت بحزن: لقد انتهى الأمر، لم يعد ابني كما كان. في يوم العرس بقيت الأم وابنتها في المنزل تسمعان صوت الاحتفال، وكأنه طعنات في قلبيهما، بينما هو كان يعيش فرحته دون أن ينظر خلفه، غير مكترث لمن حملوه طول حياته وضحوا من أجله. خرجنا جميعا ونحن مرتدون ملابسنا، وعندما وصلنا إلى القاعة فوجئنا برؤية أخي هو العريس والعروس بجانبه. وعندما حان وقت التقاط الصور كانت هناك سيدة جالسة بالقرب منه والعروس بجانبه، وهو يبتسم بكل سعادة وكأنه لم يكن يعاني من أي شيء، ولم يظهر عليه أي أثر للحزن أبدا. عدنا إلى المنزل، وكانت أمي تأتي وهي تبكي بحرقة، لم تستطع أن تكتم بكاءها عندما التقت بالناس، فظلوا ينظرون إلينا مستغربين من حالها ولم يفهموا السبب. دخلنا المنزل وأدركت أن أمي كانت متأثرة جدا لدرجة لا يمكن وصفها. أنا أيضا تأثرت، ولكن ليس مثلها، فأنت تعرف كيف تكون الأم، فهي تشعر بكل شيء بعمق. نمنا تلك الليلة دون أن نأكل أو نشرب، وفي الصباح
كنت أستعد للذهاب إلى عملي، وكالعادة تستيقظ أمي معي، تغلق الباب وتدعو لي دعوات الخير، ثم تعود للنوم. كانت تستيقظ عادة عند الفجر، أما أنا فأسأل الله أن يغفر لي، فأنا لا أصلي الفجر دائما لأنني أحب النوم في ذلك الوقت. لكن في ذلك اليوم لم أكن أعلم هل استيقظت لصلاة الفجر أم لا، وعندما أردت إيقاظها قبل خروجي لم تستجب. أمسكت يدها فوجدتها باردة، حاولت تحريكها لكن يدها سقطت بلا حراك. لقد توفيت، رحلت إلى الله. لا أستطيع أن أصف لكم الصدمة التي شعرت بها، فقد بدأت أصرخ بصوت عال. كنت أظن أنني أحلم أو أنني ما زلت نائمة، لكن عندما أدركت الحقيقة فتحت الباب وبدأت أصرخ، فدخل الجيران. كان هناك شخص عائد من صلاة الفجر، فدخل مسرعا، وبمجرد أن رأوها أدركوا أنها فارقت الحياة. لا أستطيع أن أصف لكم المشهد أو الشعور الذي كنت فيه في تلك اللحظة. اتصلت بأخي ولكن هاتفه كان مغلقا. انتظرت حتى 11:10 تقريبا قبل أن يتمكن من الرد. سألته: أين أنت؟ فقال: أنا في المنزل. أخبرته بالخبر فصمت ولم أسمع صوته، ثم قطع المكالمة. بعد فترة جاء إلى المنزل فوجد الناس مجتمعين هناك. مرت مراسم الجنازة كما هو متوقع، ولكن اللافت للنظر أن لا أحد من عائلة العروس جاء، ولم يسأل أحد، وكأن الأمر لا يعنيهم أبدا. بعد ذلك بقي أخي في المنزل، وكنت أعتقد أنه سيغادر قريبا، ولكنه ظل هناك لا يتحدث كثيرا، وهاتفه مغلق. كان يخرج أحيانا قليلا ثم يعود، وكنت أعتقد أنه سيغادر، لكنه كان يعود مجددا. ولمدة 12 يوما كان يرتدي نفس الملابس التي حضر بها. وبعد فترة بدأ يستعيد توازنه قليلا، وقال لي إنه سيذهب لحل مشكلة. سألته: أي مشكلة؟ فقال: مشكلة تسببت بها بنفسي ويجب أن أحلها بنفسي. لم أسأله عن التفاصيل، فقد كنت مرهقة من مشاكله ولا أريد التورط أكثر. خرج ثم عاد لاحقا. بعد 3 أيام أخبرني أنه سيذهب إلى منزله، فقلت له: هل زوجتك هناك؟ فقال: لم يعد هناك زوجة. استغربت وسألته: ماذا تقصد؟ فقال: لقد جمعت أمتعتها ورحلت. سألته عن السبب، فقال: إن كل ما حدث كان بسببها. حاولت أن أفهم منه ماذا فعلت، لكنه رفض التوضيح. لم أرغب في مناقشته أكثر، فظننت أنه مع مرور الوقت سيهدأ ويعيدها، لكنني تفاجأت لاحقا بأنه بدأ بإجراءات الطلاق. وبعد فترة جاء إلي وأخبرني أنه طلقها رسميا. صدمت وسألته عن السبب، فقال: هكذا أفضل، لأن أهلها عندما طلبت الزواج منها أصروا أن أحضر والدتي، وعندما عرفوا أني أعيش فقط مع أمي وأختي تغيرت معاملتهم، وكانوا يحاولون إبعادي عنكما. قلت له: لكن أنت من أبعدهم، وليس هم من فعل ذلك. فرد قائلا: لو كانوا حقا عائلة محترمة
لما وافقوا على زواج ابنتهم من رجل لم يحضر أمه. أدركت أنه يريد تحميل عائلة زوجته المسؤولية، وكأنه يريد أن ينتقم بهذه الطريقة. بعد الطلاق بقينا نعيش في المنزل، وأخبرني أنه لم يعد يمكنني العمل. ذهبت إلى مديري في العمل لأخبره أنني لن أستطيع الاستمرار، فشكرني وقال لي: أبواب المقهى ستظل مفتوحة لك في أي وقت تقررين العودة. رجعت إلى المنزل، وبدأ أخي يهتم بي، وكان يفعل كل ما بوسعه لرعايتي. كنت أظن أنه سيتراجع عن قراره ويعيد زوجته، خاصة أنهم كانوا يحبون بعضهم بعضا كثيرا. لكنني لاحظت أنه كلما حاولت التحدث عنها كان يقول لي: انسيها، لقد كرهتها. حاولت فهم السبب، لكنه كان يحملها المسؤولية كاملا، رغم أنه هو من تسبب في كل ما حدث. مرت الأيام، وتأكدت أن الطلاق كان نهائيا، ولم يكن هناك مجال للعودة، خاصة أن الانفصال كان بطريقة غير محترمة، وشمل تبادل الاتهامات بين الطرفين. كانت والدتها وأفراد عائلتها يقولون إنه ارتكب خطأ فادحا، لذلك أدركت أنه من المستحيل أن يعود إليها. بدأت أقول له: ليتك تزوج، لكنه كان يخبرني بأنه لن يتزوج أبدا، ولن يفعل شيئا إلا إذا تزوجت أنا أولا. كنت أعيش معه، ورغم أننا كنا ندفع إيجار المنزل الذي كنا نعيش فيه، إلا أنني كنت أنا التي تأخذ المال لدفع الإيجار. كان يعطيني المال مباشرة في يدي. ذات يوم وفي فصل الشتاء أخبرني بأنه في إجازة، وأراد أن يسافر قليلا لتغيير الأجواء. لم يكن لدينا أقارب يمكننا زيارتهم، فقررنا استئجار مكان والبقاء فيه قدر استطاعتنا حتى تنتهي أموالنا، ثم نعود. سافرنا إلى مدينة معينة، واستأجرنا غرفة في فندق عادي، وبقينا هناك لمدة أسبوع. قبل ذلك كنا قد استأجرنا غرفة في مدينة أخرى، وبقينا هناك يومين فقط قبل أن نواصل رحلتنا. في أحد الأيام عندما كنا عائدين إلى غرفتنا في الفندق، التقيت برجل كان يقيم أيضا في نفس الفندق. كان يحمل كيسا يحتوي على بعض الفاكهة. لاحظت أنه نظر إلي، ثم فتح الكيس وأعطاني قليلا منها. رفضت في البداية، لكنه أصر فقبلتها. سألني إن كنت أقيم هناك، فأجبته. فسأل عن زوجي، فقلت له إنه أخي. في اليوم التالي أثناء الإفطار في الفندق، رأينا نفس الرجل مرة أخرى، وكان ينظر إلينا، ثم تبادل التحية مع أخي. بعد ذلك، وبينما كنا نستعد للمغادرة، ناداه الرجل وطلب التحدث معه على انفراد. أخبرني أخي أن أبتعد قليلا، ففعلت. لاحقا أخبرني أخي أن الرجل كان يسأل عنه وعني. بعد ذلك أخبرني أخي أن الرجل مهتم بي ويريد الزواج، وأنه موظف ومستقر ماليا. لم أعرف كيف أجيبه، لكنه أعطاه رقمي. في اليوم التالي اتصل الرجل وقال إنه سيأتي مع عائلته. قررنا استدعاء خالتي لحضور اللقاء الرسمي. عندما جاءت عائلة الرجل تفاهمنا جميعا، ووجدته شخصا جيدا، فقبلت الزواج به. لم نقم بحفل زفاف كبير، فقط احتفلنا مع عدد قليل من أفراد العائلة.
بعد الزواج انتقلت للعيش معه في مدينة أخرى، وكان من الصعب علي فراق أخي، لكنني كنت مطمئنة لأنه كان يعتمد على نفسه. عشت حياة سعيدة مع زوجي، ووجدت فيه كل ما كنت أبحث عنه. كانت ابنته من زواجه السابق فتاة مهذبة وذات أخلاق عالية. بعد 3 سنوات من الزواج لم أرزق بالأطفال بعد، لكني كنت أدعو الله دائما. ثم في رمضان الماضي بدأت أشعر بأعراض غريبة، فخشيت أن أكون مريضة، لكن بعد إجراء الفحوصات اكتشفت أنني حامل. لم أستطع تصديق الأمر، وشعرت بفرحة لا توصف. كنت دائما بارة بوالدي، وساعدت أخي في دراسته حتى تخرج، ولم يخذلني الله. بعد ذلك قرر أخي الزواج، وأنا من ساعدته في عثوره على زوجة. اليوم أنا سعيدة مع زوجي وطفلي، وأدعو الله أن يرزق أخي أيضا بالأطفال. رغم كل ما فعله مع والدتي، إلا أنني أسامحه وأتمنى له الخير. تلك قصتي، وأتمنى أن تكون عبرة للجميع. الندم بعد فوات الأوان لا ينفع، لذلك لا ترتكبوا الأخطاء التي قد تندمون عليها لاحقا. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو حتى نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله.